ضع 7 حبات من القرنفل مع ملعقة من عسل النحل الطبيعي في هذا المكان قبل النوم. سيجعلك كالحصان كل ليلة. حتى لو تجاوز عمرك 75 عاما سوف تستعد شبابك. ولكن في البداية سنوجه هذه الأسئلة لجميع المتابعين. هل تعاني من التهاب وتضخم البروستاتا؟ وماذا عن مشكلة الضعف عند الرجل والمرأة أو الإصابة بالعقم؟ وهل تعاني من مرض السكري سواء إذا كان النوع الأول الوراثي أو النوع الثاني؟ وماذا عن أمراض القلب والتهابات الكبد؟ وهل تبحث عن علاج ممتاز لإزالة حصوات الكلى والمرارة؟ وماذا عن القاتل الصامت ارتفاع ضغط الدم؟ وهل يوجد لديك ألم في المعدة أو تعاني من الغازات والانتفاخات ومشاكل القولون العصبي بشكل عام؟ وهل تعاني من الخمول وقلة النشاط وضعف الذاكرة والنسيان بكثرة؟ فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على طرق علاج كل هذه الأمراض فقط بهذا المزيج الخارق. إنه مزيج القرنفل والعسل. لا تنصدم، فسنقدم إليكم معلومات ستعرفها لأول مرة عن فوائد القرنفل والعسل. لذلك دعنا الآن نأخذك في رحلة عبر قناة الوصفات الزوجية لتتعرف على فوائد مزيج القرنفل والعسل، وأيضا معرفة ما هي فوائد القرنفل والعسل للرجل والمرأة. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، صلي على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وادعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل أو العسل ولو لمرة واحدة، نرجو منك أن توقف الفيديو للحظة وتدعمنا بإعجاب واشتراك في القناة وتقوم بتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. يعتبر القرنفل من أقدم الأعشاب المستخدمة في الطب البديل على نطاق واسع، حيث يحتوي على العديد من الفوائد الطبية المفيدة للصحة، وخصوصا أن فوائده الصحية تتضاعف عند تناوله مع عسل النحل الطبيعي. وكما أن فوائد مزيج القرنفل مع العسل يجهلها الكثير من الأشخاص، حيث أن هذا المزيج يستخدم منذ أكثر من 1400 عام وحتى وقتنا هذا، وذلك بفضل الفوائد الصحية المذهلة التي يقدمها إلى أجسامنا. فيساعد مزيج القرنفل والعسل في علاج العديد من الأمراض، ومن أشهرها علاج البروستاتا وعلاج الضعف لدى الرجل والمرأة وعلاج ضغط الدم وأيضا مرض السكري. وكما يقي الجسم من الإصابة بالسرطان ويحد ويخفف من أمراض الجهاز الهضمي، وكما أن له فوائد سحرية في علاج ألم الأسنان. لذا دعنا نختصر عليك الوقت ونقدم لك أولا وصفة وطريقة تحضير مزيج القرنفل والعسل، ومن ثم نتعمق في معلوماتنا بشكل أكبر. طريقة تحضير وصفة القرنفل مع العسل: 7 فصوص من القرنفل، ملعقة كبيرة من عسل النحل حوالي 15 جرام، كوب ماء حوالي 200 ملي. طريقة التحضير: ضع الماء على نار هادئة حتى يغلي، ثم أضف حبات القرنفل عندما يصل إلى درجة الغليان. وإذا أردت نكهة خفيفة اترك المزيج مغطى لمدة 10 دقائق على الأقل، وإذا أردت نكهة قوية اترك المزيج مغطى لمدة 20 دقيقة على الأقل. يصفى السائل ويقلب مع العسل. يجب تناول هذا المشروب مرة واحدة يوميا. فوائد القرنفل مع العسل: علاج البروستاتا. يعد القرنفل من أفضل التوابل والأعشاب الصحية لعلاج البروستاتا، فيحتوي القرنفل على خصائص مضادة للميكروبات ومضادة للالتهابات، وتقي الجسم من الإصابة بالسرطان، وتحمي وتعالج تضخم البروستاتا خصوصا للرجال. وفي الوقت نفسه يعمل العسل على تقوية مناعة الجسم، مما يمنح جسمك القوة والطاقة اللازمة لمقاومة الالتهابات والجذور الحرة التي تسبب السرطان. وكما يزيد تناول العسل من إنتاج هرمون التستوستيرون، وهذا الهرمون مسؤول عن نمو الأعضاء الذكرية في الجسم، ويزيد من خصوبة الرجل، ويقلل من تشوهات الحيوانات المنوية، ويساعد في إنتاج خلايا الدم الحمراء. وصفة القرنفل والعسل لعلاج البروستاتا: طريقة التحضير: ضع 2 إلى 3 فصوص من القرنفل مع ملعقتين من عسل النحل، وأضف إليهما
عليهما ربع كوب من عصير الليمون وملعقتين من زيت الزيتون، ونصب عليهم كوب ماء ساخن ونغلق الكوب جيدا ونترك المزيج يتجانس لفترة 30 دقيقة، ومن ثم بعد ذلك قم بتصفية المشروب من حبات القرنفل وقم بتناوله. يتم تكرار هذه الوصفة مرة واحدة كل 24 ساعة قبل النوم. علاج الكبد. القرنفل يحتوي على نسبة كبيرة من مادة الأوغينول، وهي من المواد الفعالة التي تساعد في الحفاظ على صحة الكبد بشكل كبير، وكما تساعد في تخلص الكبد من الدهون الضارة التي تتراكم عليه، بالإضافة إلى التخلص من الأعراض الناتجة من الإجهاد التأكسدي. لذا فعند تناول خليط القرنفل والعسل فذلك يساعد بشكل كبير على التخلص من أعراض تليف الكبد، بالإضافة إلى التحسين من وظائف الكبد، كما أن الخليط يمنح الكبد الطاقة اللازمة التي يفقدها من خلال الإصابة بالتليف. وصفة القرنفل والعسل لعلاج الكبد. طريقة التحضير: ضع 2 إلى 3 فصوص من القرنفل على ملعقة كبيرة من العسل وامزجهما مع بعضهم البعض، واترك المزيج في وعاء مغلق لفترة 30 دقيقة، ثم انزع حبات القرنفل من المزيج وتناول ملعقة عسل النحل. وينصح بشرب الماء مباشرة بعد تناول مستخلص القرنفل والعسل. افعل ذلك كل يوم. الجهاز المناعي. إن خليط العسل والقرنفل يساعد بشكل كبير على منح الجهاز المناعي القوة التي تجعله قادرا على مواجهة الفيروسات والبكتيريا الضارة على صحة الجسم. لذلك إن الخليط يعمل على زيادة عدد الخلايا البيضاء بداخل الجسم، والتي بدورها تتخلص من الفطريات والبكتيريا والفيروسات الغريبة على الجسم. وصفة القرنفل والعسل لتقوية الجهاز المناعي. طريقة التحضير: ضع بضع قطرات من العسل إلى نصف كوب من منقوع القرنفل في الماء المسبق نقعه 12 ساعة، وتناوله يوميا على الريق لرؤية أفضل النتائج. القرنفل والعسل للسكري. من أهم دوافع تناول القرنفل مع العسل هو أنه يحتوي على مواد مضادة للأكسدة تساعد بشكل قوي وفعال في زيادة هرمون الأنسولين في الدم، وذلك في حالة الأشخاص الذين يعانون من قلة إفرازه، بالتالي قادر على المحافظة على مستويات السكر في الدم بشكل قوي وفعال. لذا عادة ما ينصح بتناوله للأشخاص الذين يعانون من الإصابة بمرض السكري. وصفة القرنفل والعسل لمريض السكري. طريقة التحضير: اصنع مسحوقا من 2 إلى 3 فصوص قرنفل محمصة جافة باستخدام الهاون والمدقة، أو يمكنك أيضا طحنها باستخدام مطحنة. أضف رشة من مسحوق القرنفل إلى ملعقة صغيرة جدا من العسل واخلطهم جيدا، وقم بتناول هذا المزيج مرة واحدة كل يوم. تنبيه: غير مستحب استخدامه للحوامل والمرضعات إلا تحت الإشراف الطبي. والآن ننتقل معكم إلى أهم الأسئلة الشائعة حول مزيج القرنفل والعسل. هل يسكن مزيج العسل مع القرنفل آلام الأضراس والأسنان؟ في الواقع إن تناول ملعقة واحدة من مزيج العسل المخلوط بمسحوق القرنفل عن طريق وضع فص من القرنفل والضغط عليه على السن أو الضرس المصاب يؤدي إلى تخفيف الألم، ومن الممكن الاستمرار في مضغه، مما يزيد من تأثيره المسكن بشكل كبير، ويطيل من تأثيره على العصب الداخلي للأضراس أو الأسنان، وكذلك لتعطير تجويف الفم وتحسين الرائحة والتعقيم، وكذلك تنظيف اللثة. كيف تستهلك مزيج القرنفل مع العسل؟ للاستفادة من فوائده يمكن تناوله كمزيج عن طريق الفم، أو وضع فصين من القرنفل تحت لسانك قبل الذهاب إلى الفراش ليلا. بعد ذلك تناول ملعقة من عسل النحل الطبيعي واشرب كوبا واحدا من الماء الفاتر. هذا سوف يساعد في التخلص من العديد من المشاكل الصحية، بما في ذلك مشكلة الضعف العام عند الرجال والنساء، وعلاج تضخم البروستاتا. هل كنت تعلم أنه يمكن لمزيج القرنفل والعسل أن يخلصك من التدخين بشكل نهائي؟ هل أنت بصدد الإقلاع عن التدخين؟ يمكنك تحقيق ذلك الهدف عن طريق تناول ملعقة يوميا من مزيج القرنفل مع العسل كلما اشتهيت التدخين. فيعمل مزيج القرنفل مع العسل على زيادة إفرازات هرمون الدوبامين ويساعد على التخلص من إدمانك. وكما أكدت بعض الأبحاث العلمية إن لتناول مزيج ماء القرنفل والعسل قدرة خارقة على تنظيم مستويات السكر في الدم، وتساعد خصائصه المضادة للأكسدة في تقليل موت الخلايا وبالتالي تحسين صحة الكبد. الآثار الجانبية لتناول مزيج القرنفل مع العسل. إذا كنت تستهلك مزيج القرنفل مع العسل لأغراض طبية فقد تواجه التأثيرات المرغوبة جنبا إلى جنب مع بعض الآثار الجانبية لهذا المزيج. فيما يلي بعض الآثار الجانبية الشائعة بعد تناول مزيج
القرنفل والعسل: تقرحات الفم، حرقان في المعدة، التهاب الحلق، التقيؤ، صعوبة في التنفس، الدوار، زيادة خطر حدوث تسوس الأسنان. فوائد القرنفل مع العسل: تخفيف قرحة المعدة: يساعد القرنفل مع العسل في تخفيف آلام قرحة المعدة، كما يعمل هذا المزيج على تلطيف قرحة المعدة وتعزيز عملية الشفاء. صحة العين: إلى جانب الخصائص المضادة للالتهابات التي يمتلكها مزيج القرنفل مع العسل، فإن الفوائد الأخرى لمزيج القرنفل مع العسل هي تحسين البصر أو الرؤية، فمزج حبات القرنفل مع ملعقة من عسل النحل يعزز الرؤية السليمة، كما يساهم في القضاء على إعتام عدسة العين وهو سبب رئيسي لضعف الرؤية. صحة الدماغ: تناول ملعقة واحدة يوميا من مزيج القرنفل مع العسل يحسن الذاكرة والفهم، ومفيد للأشخاص المصابين بالخرف ومرض الزهايمر ومرض باركنسون. يحسن وظيفة المثانة: تناول ملعقة واحدة من مزيج القرنفل مع العسل يحسن وظيفة عضلات المثانة، كما يمنع سلس البول. علاج الضعف: مزيج القرنفل مع العسل يحسن من حركة الدورة الدموية داخل الجسم، مما يزيد من تدفق الدم إلى جميع أعضاء الجسم، كما أن تناول مزيج القرنفل مع العسل يمد جسمك بالطاقة والنشاط طوال اليوم، مما يجعله أفضل بديل طبيعي وصحي عن المنشطات الكيميائية. يخفف الانتفاخ: يعمل مزيج القرنفل مع العسل على إزالة الغازات الزائدة في المعدة والأمعاء، كما يخفف الانتفاخ. ضغط الدم: من الفوائد الأخرى المثيرة للاهتمام لمزيج القرنفل والعسل قدرته على تنظيم ضغط الدم والحفاظ على مستواه المثالي. لفقدان الوزن وزيادة الوزن: ملعقة واحدة من مزيج القرنفل مع العسل تساعد في نظامك الغذائي لفقدان الوزن. صحة الجلد: إن تناول ملعقة يوميا من مزيج القرنفل والعسل مفيد جدا للبشرة، يحسن نمو الشعر. يعزز تناول ملعقة واحدة يوميا من مزيج القرنفل مع العسل على نمو الشعر. صحة القلب: تساعد ملعقة واحدة من مزيج القرنفل مع العسل على تحسين وظيفة القلب والمعدة والكلى. آلام البواسير: يساعد تناول مزيج القرنفل مع العسل على تليين البراز وتخفيف الآلام لدى المصابين بالبواسير. مخفف التهاب الحلق: القرنفل مع العسل فعالان في التهابات الحلق والتهاب اللوزتين. يمنع الربو: يخفف مزيج القرنفل مع العسل الربو ويعالج السعال واحتقان الأنف والتهابات الجهاز التنفسي العلوي. يهدئ الجهاز الهضمي: يعد مزيج القرنفل مع العسل من أقوى الوصفات الصحية التي تساعد على تهدئة الجهاز الهضمي. فوائد القرنفل للتخسيس: يقوم القرنفل بتحفيز عملية التمثيل الغذائي وبالتالي يساعد في إنقاص الوزن. أفضل طريقة لاستخدام القرنفل لفقدان الوزن: المكونات: 50 جرام من القرنفل، و50 جرام من القرفة، 50 جرام من بذور الكمون. طريقة التحضير: نحمص كل المكونات في مقلاة جافة إلى أن نحصل على رائحتها. الآن نقوم بطحنها وتحويلها إلى مسحوق ناعم وتخزينها في وعاء محكم الغلق. طريقة الاستهلاك: نغلي ملعقة كبيرة من هذا الخليط داخل كوب من الماء ونتركه حتى يبرد، ونخلطه مع ملعقة صغيرة من العسل قبل النوم بنصف ساعة. مشاهدينا الكرام، هذا كان كل ما لدينا اليوم. نرجو منكم إذا استفدتم ولو بمعلومة واحدة من هذا الفيديو لا تبخل علينا بالإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.